اتفضل دكتور علي. تمام حضرتك يا دكتور محمد. أولا بسم الله الرحمن الرحيم. آه، المحاضرة بتاعتنا النهاردة إن شاء الله هنتكلم فيها عن موضوع الكاردياك اكزامينيشن. وطبعا هو موضوع كبير، فأنا حاولت على قد ما أقدر إن أنا ألخصه في المحاضرة البسيطة دي. وأنا جايب الموضوع من بدايته، إن شاء الله هقسم المحاضرة على مراحل. أول حاجة هناخد فكرة عامة كده عن موضوع البيرسونال هيستوري وإزاي بيساعدنا في موضوع الكاردياك اكزامينيشن، وحاجة عامة سريعة كده برضو عن موضوع البريزنت إلنس في عيان الكارديولوجي. وبعد كده هنتكلم عن الجنرال اكزامينيشن، وبعدين لوكال اكزامينيشن، الحاجات بتاعتنا انسبكشن، بالبيشن، بركشن، اوسكالتيشن. نبدا الاول كده على طول على السريع كده موضوع البيرسونال هيستوري وازاي بيبقى مفيد جدا في عيان الكارديولوجي. اول حاجه في البيرسونال هيستوري موضوع الايج بيفرق معانا كتير جدا. يعني مثلا لو العيان بتاعنا يونج، دايما دماغنا تروح لعيان الكونجنتال هارت ديزيز. لو العيان مثلا ميدل ايج، نفكر دايما في حالات الثيروتوكسيكوزيس وتاثيرها على عيان الكارديولوجي من هايبر دايناميك سيركوليشن الى ان يوصل المريض حتى لهارت فيلير. العام برضو الاولد نفكر دايما في حاجات الاثيروسكلوروزيس والهايبرتنسيف هارت ديزيز. برضو عن الروماتيك هارت ديزيز دايما بيبقى شائع جدا في عيان اليونج ايج والميدل ايج. برضه الحاجات البيرسونال هيستوري المهمه، حته السكس. العين الميل مثلا بيبقى مشهور معاه جدا حته سكيميك هارت ديزيز والميترال ريجيرج والهايبرتنشن. الفيميل بيبقى مشهور معاها امراض الميترال ستينوزيس، وفي حالات البريجننسي الدي في تي والبلمونري امبوليزم والروماتيك ديزيز. برضه في حاجات البيرسونال اللي بناخدها على السريع كده في البيرسونال هيستوري برضه اللي بتفيدنا في الاكزامينيشن، الريزيدنسي والمكان اللي بيبقى قاعد فيه المريض. يعني مثلا عندنا الروماتيك فيفر بتبقى مشهوره جدا في الاماكن الكولد دام باتموسفير، او المناطق اللي فيها رطوبه عاليه. العام مثلا اللي قاعد في القرى دايما دماغك تروح في الاكزامينيشن لعيان معاه مثلا بارازيتيك انفكشن وهذا. عيان مثلا الناس اللي قاعده في المدن مشهور معاهم جدا حته الاسكيميك هارت ديزيز. برضو على السريع في حته البيرسونال وظاهر الشبكة وقعت عنده، نبهه. اتفضل. تمام. بعد كده قلنا اتكلمنا عن حته البريزنت إلنس. تمام، قلنا من اشهر حاجات السيمتومز اللي بيجي يشتكي منها مريض القلب حته الديزنيا. والديزنيا طبعا ممكن المريض يجي لك بكورونا ديزني اصلا موجوده معاه بقاله فتره، ودي بتحصل مع البلمونري ديزيز او الكونجستيف هارت فيلير، او حاجات جنرال زي الانيميا والستايروتوكسيكوزيس وعن اوبيس. وفي حاجات برضو اكيوت بتبقى حاجات معظمها لوكال تراكيه مثلا فورن بودي وغيره من الحاجات دي. برضو عيان الهارت ممكن يجي لك مثلا يشتكي باورثوبنيا. العيان بيشتكي ان هو كل ما يجي ينام فلات ما بيعرفش ينام فلات، الفينوس ريتيرن معاه بيزيد، فيبدا يحس بديزنيا ويبدا يظهر معاه زي ما بيقول كده كرشه نفس. وده بتبقى سببها طبعا في عين الهارت غالبا ليفت سايد هارت فيلير، او العين مثلا معاه اسايتس وضغط على الديافرام بيزودها الانترثوراسيك بريشر. وبتحصل برضو مع العين معاهم بايلاترال دايفراجماتيك باراليسيس، ودي بتبقى مميزه شويه عن حته الاورثوبنيا بتاع الهارت، ان هي بتبقى ايميديت اول ما العين يحط راسه على طول فلات على السرير، ما بيستحملش في ثانيه على طول بيقوم عايز يعدل نفسه. برضه من السيمتومز اللي موجوده معانا الباروكسيزم النكتورنال ديزنيا. عن الهارت معظمهم بيجي يشتكي بالليل بعد ما ينام بساعتين، بتلاقي العيان صحي فجاه على كرشه نفس، مش قادر ياخد نفس وعايز يفتح الشبابيك. وده بنسبه كبيره برضه بتحصل بسبب زياده الفينوس ريتيرن لما العيان بينام فلات. برضه من السيمتومز الموجوده معانا المريض الكارديولوجي ممكن يجي يشتكي من كف، والكف ده غالبا بتبقى مع البلمونري كونجيشن، بتبقى بتميز بانها بتبقى دراي وسبازموديك، وبتحصل بتبقى نكتورنال بتيجي للعيان بالليل. ممكن برضو يحصل معاك بكاف بسبب بالمونري كونجنشن بيحصل عليه ريكارنت تشيست انفكشن. تمام، او مثلا عين مثلا معاه كومبريشن على التراكيه بسبب اورتيك انيوريزم او حاجه. برضو العين ده ممكن يحصل معاه يجي يشتكي لك من هيموبسيس، وده بيحصل مع الميترال ستينوزيس ولانج كونجيشن. ممكن يحصل مع بالمونري امبوليزم، اكيوت بالمونري اديما. دي كلها حاجات ممكن تخلي مريض القلب يجي يشتكي من هيموبسيس. برضه ممكن العيان ده يجي يشتكي لك بريكارنت شيست انفكشن مع عيان كرونيك، مع هارت فيلير كرونيك، مع بالمونر هايبرتنشن كرونيك، ومع لانج كونجيشن. كل شويه يحصل له عليها انفكشن ويجي لك بريكارنت شيست انفكشن. دي كلها بنسموها لانج كونجيشن سيمتومز. عندنا حاجه ثانيه اسمها بقى سيستميك كونجيشن، ودي غالبا بتحصل مع العيان معاه رايت سايد هارت فيلير. العيان مثلا بيجي يشتكي مثلا معاه بين في الرايت هايبوكوندوريا مع كونجستد ليفر.
العين مثلا ممكن يجي لك بإديما او بوست لور ليمب، ممكن يجي لك مثلا بديسبيبسيا مع جات كونجيشن، يجي لك بانسومنيا مع سي ان اس كونجيشن. تمام. ممكن يقول لك بنكتوريا، العين لما ينام في الليل بالليل بيبدا الاديمه دي تتسرب وتوصل للبلاد فيزلز، فيزيد الرينال برفيوجن، فكل شويه بالليل بيقوم يدخل الحمام. تمام. بالنسبه حتى كده على السريع، نوت كده على السريع لحته البايلاترال اللي هو الليمب اديما مع الكاردولوجي. بتبقى بايلاترال، بتبقى بيتنج، بتبقى سبسايد ات مورنينج، العام بالليل طول ما هو نايم فلات. تمام. بتبقى سبسايد اول ما يبدا يتحرك لحد اخر اليوم بتبدا الاديمه دي تظهر معاه وتبقى شديده. فدايما شكوى المريض ده يجي يقول لك ان انا بصحى الصبح عادي، اجي البس الشوز او الجزمه بتاعتي بلبسها عادي، اجي بالاخر النهار بجد صعوبه ان انا البس الشوز، وده بسبب الاديمه اللي موجوده، وان هي اصلا بتبقى جرافيشنال او بتبقى بالجرافيتي في اللور ليم. تمام كده. برضه من الشكوى العنيده ممكن يجي لك بالبيتيشن مثلا مع الريزميا، فوليوم اوفرلود. تمام. فنتريكولار هايبرتروفي، الانكزايتي، ممكن يجي لك العين يشتكي من بالبيتيشن. برضه ممكن يجي العين يشتكي من روماتيك مانيفستيشن مع ارثرايتس اللي بتحصل مع روماتيك هارت ديزيز، وبتتميز ان هي بتبقى موجوده في البيج جوينت، بتبقى فليتنج، بتتحرك كده من جوينت للتاني، وبتبقى بتتحسن جدا مع السلسليت، وما بيبقاش لها اي كونسيكونس او ما تسيبش اي اثار بعدها. تمام. معايا دكتور محمد؟ انا معاك يا دكتور علي، معاك، بس انا لو في حاجه دكتور ما محمد. تقلقش هبعت لك. تمام. انا معاك، بس انا اقفل المايك بتاعي عشان خاطر طيب ما حاضر. تمام. يحصلش لخبطه. انا معاك. تمام. تمام يا دكتور محمد، مع حضرتك. برضه من الحاجات اللي ممكن يجي يشتكي بها المريض ده ممكن يجي لك بلو جريد فيفر، ممكن يجي لك بانوركسيا ويكنس، بيتيكيال هيموريج، امبولايزيشن، ودي بتحصل مع السب اكيوت بكتيريال اندوكاردايتس. تمام. برضه من الحاجات اللي ممكن يجي يشتكي منها مريض الكارديولوجي حته اللي هو كاردياك اوتبوت. تمام. مع ليفت سايد هارت فيلير، اللي يجي لك بهيديك وديزنس، يجي لك بلورنج فيجن، يجي لك سينكوبال اتاك، انجينال بين، فاتيك، دي كلها حاجات ممكن يجي يشتكي بيها. برضه عندك حته التشيست بين، وطبعا الشيست بين من يعني هو المين سيمبتومز مع معظم عيان اسكيميك هارت ديزيز. ولما يجي لك قاعد شيست بين لازم تعلق على 7 حاجات، بتعلق على السايت والتايب والراديشن وانكريزد باي وريليفد باي والديوريشن والاسوسيشن. هنرجعهم كده على السريع. عندنا مثلا انجينال بين بيبقى ريتروسترنال بين، بيبقى كومبريسنج بين، رادياتنج ليفت شولدر، بريسبيتيتنج بالاكسرسايز والاكزertion، بيقل مع الريست والنيتروجليسرين، وغالبا المده بتاعته بتبقى من 15 لربع ساعه. عندنا بتاع مع البين اللي موجود مع الام اي برضه بيبقى ريتروسترنال تشيست بين، كومبريسنج برضه، رادياتنج ليفت شولدر، وغالبا العين ده بيجي له اتريست عكس الثاني اللي كان بيجي مع الاكزertion. وده المريض ده ما بيرتاحش بالنيتروجليسرين، وغالبا المده بتاعته بتبقى اكتر من نص ساعه. عندنا البين بتاع البيريكاردايتس ده برضه بيبقى ريتروسترنال بين، بيبقى ستيتشنج بين. تمام. وده بيتميز عن عن الانجينال بين والام اي بين ان هم بيبقوا كومبريسنج، بيبقى انكريزد باي الانسبيريشن. تمام. وعشان حركه البريكارديوم، وبيقل لو العيان حصل له ليننج فورورد، لانه لما بيعمل ليننج فورورد بيبعد التو لايرز اوف بريكارديوم عن بعضهم البعض. عندنا برضو البين بتاع الدايسكتنج اورتيك انوريزم، ده بيتميز عنه بيبقى تيرنج بين. تمام. وبيبقى راديتنج للباك. طيب دي حاجات كده ايه عامه كده على السريع اتكلمنا عنها، عن البيرسونال هيستوري والبريزنت الهيستوري بريزنت النس اللي بتساعدنا في الاكزامينيشن. نبدا بقى في الجنرال اكزامينيشن بتاع عن الكارديولوجي. واول حاجه هنتكلم عنها الفيتال ساين. ازاي نعمل اكزامينيشن للفيتال ساين في عيان الكارديولوجي؟ طبعا الفيتال ساين اول حاجه هنبدا بيها هو البلس. والبلس لما بنيجي نتكلم عن البلس لازم نعلق على شويه حاجات في البلس. اول حاجه مثلا نعلق النورمال بالس بتاعنا، نعلق اول حاجه على الريت. نورمالي الريت بتاعنا بيبقى من 60 ل 90، والنورمال بالس بتاعنا بيبقى ريجولار وبيبقى ايكوال على البوث سايد. لو جيت تحسه على الريت على الناحيتين هتلاقيه بيوصل في نفس اللحظه. فالريت بتاعنا نورمالي بيبقى من 60 ل 90. تمام. بعد كده هنعلق عن الريزم. النورمال بتاعنا بيبقى الريزم بتاعه ريجولار. تمام. ولكن لو لقيت الريجولار في الحاله دي بحضرتك لازم تحسب لي حاجه اسمها بالسس ديفست. ايه هو البالسس ديفست؟ الطبيعي ان حضرتك لما تحط السماعه على الايبكس بتاع العيان، تمام، وتحط ايدك على الراديال بالسيشن، النبضه اللي هتسمع معاك على الايبكس هتوصل معاك للراديال بالسيشن. تمام. ممكن يحصل معاك بعض الديفست، نورمالي بيبقى اقل من 10. تمام. ولكن لو زاد من 10 يبقى انت معاك حاجه اسمها بالسس ديفست، ودي بتحصل معانا في الirregular ريزم في عيان الاي اف،
او العيان معاه مالتيبل بريماتيور فنتريكولار كونتراكشن. الفرق بينهم في حاله الاي اف بيبقى الريجولار irregularity، يعني انت لما بتيجي تحس كده ملوش اي باترن، بتيجي تحط ايدك على الراديال بالسيشن ما بتعرفش حتى انك تعد 4 ريجولار بيتس ورا بعض. تمام. وفي الغالب بيبقى الريت بتاعه اكتر من 130. انما في حاله البريماتيور كونتراكشن بيبقى الريت بتاعه اقل من 130، وممكن بيبقى ليه باترن كده، وممكن ساعات انك تعرف تعد ريجولار بيت ورا بعض. البلسس ديفست في حاله الاي اف بيبقى اكتر من 10، انما في حاله المالتيبل بريماتور بيتس بيبقى اقل من 10. تمام. ده بالنسبه لحته الريزم. تمام. يبقى انت في الريزم لو لقيت الريجولار لازم تبص على البلسس ديفست. هتعملها ازاي؟ تحط السماعه بتاعتك على الايبكس اوف ذا هارت، وايدك على الراديال بالسيشن، وتقارن بينهم. النبضه اللي تسمح هنا وتسمح هنا ما تعدهاش، النبضه اللي تسمح فوق ما تسمحش تحت تبدا تعدها وتحسب البلسس ديفست بتاع العيان. الحاجه اللي بعد كده نعلق بيها على موضوع البلس، نعلق على الفوليوم. بيبقى عندنا يا اما سمول فوليوم، تيجي تحس الفوليوم بتاع البلس تحسه ويك فوليوم، وده بيحصل مع اللو كاردياك اوت بوت. تمام. في عيان الاورتيك ستينوزس. وخلي بالك برضو ان انت ممكن يبقى العيان معاه سمول فوليوم وانت للاسف ميزد منك او ماسكت باثيروسكلوروزس في الفيزلز. لو في العيان ده اولد ايج ومعاه اثيروسكلوروزس شديد ومعاه سمول فوليوم، ممكن انت يبقى ماسكت وما تحسهوش، نتيجه ان الاثيروسكلوروز ده عامل انكريزد في السيستوليك بريشر. الحاجات اللي بتعمل معانا ممكن تيجي تحس البلس تلاقيه لارج فوليوم شديد جدا معاك، وده بيحصل في حالات الهايبر دايناميك سيركيوليشن، زي مثلا حالات الانيميا، الثايروتوكسيكوزيس، الفيفر، الليفر سيروزس، الهايبوكسيا. اي حاجه تعمل هايبر دايناميك سيركيوليشن هتحس معاها لارج بالس فوليوم. بعد كده الحاجه اللي بعد كده بنعلق بيها على البلس الكاركتر بتاع البلس. نورمالي البلس بتاعنا بيبقى فيه رابيد اب ستروك، يعني بيعلى مره واحده، وفي جرادوال داون ستروك، لما بيجي بينزل بتلاقيه بينزل مره واحده زي ما باين معانا في الرسمه دي كده. بيعلى معاك مره واحده بيبقى رابيد اب ستروك، وبيبقى جرادوال هو نازل بيبقى جرادوال في النزول بتاعه. وبقى في حاجه اسمها دايكروتيك نوتش، والدايكروتيك نوتش اللي باينه معانا معمول عليها بالسهم دي بتظهر لما بيحصل كونتراكشن، بيفتح الاورتيك فالف، بعدين يجي يقفل، فالدم وهو راجع في قفله الفالف ده الدم بيرجع شويه مع الفالف، والفالف بيقفل بيخبط فيه شويه دم. تمام. فبيظهر معانا حته ديكروتيك نوتش اللي موجوده معانا دي. فالنورمال بالسيشن بتاعنا بتلاقيه رابيد اب ستروك، بيعلى مره واحده وبينزل جرادوال معاه. اي حاجه عكس كده تبقى ابنورمال. يعني مثلا عندنا حاجه اسمها الووتر هامل بالس، ده بيحصل معانا او بيسموه تاني كولابسنج بالس، بيحصل في حالات الاورتيك ريجيرج. بتلاقيه معاك بص رابيد اب ستروك ورابيد داون ستروك زي ما ظاهر معاك في الرسمه كده، بيعلى مره واحده وبينزل مره واحده. ودي بتعملها طبعا انت بتجيب العيان بتخليه يرفع ايده كده اباف الليفل اوف ذا هارت. تمام. وتحط ايدك وتحس البلس، هتحس بالبلس الكاركتر بتاعه، تحس قوي جدا تحت ايديك. برضه من الكاركتر بتاعتنا حاجه اسمها سلولي رايزنج بالس، وده بيحصل في حالات الاورتيك ستينوزس زي ما ظاهر معاك كده، بتلاقيه بيعلى ببطء وبينزل ببطء. تمام. مع الاورتيك ستينوزس القلب بيضخ بصعوبه والدم بيخرج بصعوبه، فتلاقيه سلولي رايزنج، بيزيد بس بيزيد ببطء شديد. تمام. في حالات الاورتيك ستينوزس برضو معانا حاجه بيسموها بالسس بسفيرنس، ودي بيبقى ليه يعني دبل كده، بيبقى ليه قمتين. تمام. زي ما ظاهر معانا في الرسمه كده، وده بيظهر مع الدبل اورتيك ليجن. تمام. في دبل اورتيك ليجن، فبتلاقي تيجي تحس البلس كده، تحس ان بيبقى ليه نبضه وبعدين يهدى حاجه بسيطه وتحس نبضه ثانيه تحت ايديك، بيسموه بالسس بسفيرنس. تمام. برضو من الكاركتر اللي موجوده معانا حاجه بيسموها بالسس بايجيميني. بالسس بايجيمينس دي بتظهر مع العيان الديجيتال ستوكسيستي. بص كده على الرسمه، هتلاقي في ضربه قويه وضربه ضعيفه، ولكن ما يميزها عشان هتيجي حاجه تانية دلوقتي شبهها بالظبط، ان الضربتين القويه والضعيفه لازقين في بعض، لهم باترن كده، بيجوا الاثنين ورا بعض وبعدين يهدى البلس سنه وبعدين يجي اللي بعده. تمام. بيسموها بالسس بايجيمينس مع الديجيتال ستوكسيستي. برضو عندنا حاجه اسمها بالسس اولترنانس، ودي بتظهر مع عيان الهارت فيلير، نفس الفكره، واحده قويه واحده ضعيفه، ولكن لهم باتر، بتيجي الضعيفه تهدى شويه، تيجي القويه تهدى شويه، تيجي الضعيفه، ليهم باترن ورا بعض، بيسموها بالسس اولترنانس. تمام. مع عيان الهارت فيلير عندنا حاجه اسمها بالسس بارادوكس، وهي غالبا دي المفروض يعني التعليق عليها ما يكونش مع البلس، يكون مع البلاد بريشر. احنا قلنا في حالات الكونستريكتيف بيركاردايتس او بريكاردال افيوجن
الطبيعي النورمال ان احنا لما ناخد انسبيريشن الفينوس ريتيرن بيزيد معانا، فالبلاد بريشر بيعلى. تمام. انما في حالات الكونستريكتيف بيريكاردايتس بيحصل عكس. فانت هنا لو بصيت على الويف اللي قدامك ديت، هتلاقي العيان اول ما خد انسبيريشن البلس بتاعه قل. تمام. وده بيحصل في حالات الكونستريكتيف بيريكاردايتس او حالات البريكاردال افيوجن، لان القلب طبعا بيبقى مضغوط فمش عارف يستقبل فينوس ريتيرن. تمام. آه بعد ما خلصنا كده علقنا على الكاركتر. البلس برضو بنعلق على حاجه اسمها الايكواليتي. ايكواليتي ان بوث سايد، تحط ايدك على الناحيتين في النورمال انك تحس البلس ايكوال على البوث سايد. في بعض الحالات بيبقى فيها ان ايكوال بلس، زي مثلا واحد عنده كونجينيتال سيرفايكال ريب ضاغط على الفيزلز بتاع الابر ليم من فوق فمخلي واحده اقوى من الثانيه. عندك بانكوستيومر على الايبكس بتاع اللان، او في بارشال ثرومبس، او سيكتنج اورتيك انوريزم، حاجات عامله كومبريشن على الفيزلز او الارتريز من فوق على ناحيه اكتر من الثانيه، فبالتالي تيجي تحس البلس على الناحيتين تلاقيه ان ايكوال بالسيشن. في حاجات اذرز كده برضو بنعلق بيها على البلس، زي مثلا ستيت اوف ذا ارتيريال وول. لما تيجي المفروض ان انت طبيعي لما بتحط ايدك على على الارتيريال وول انت يو كانت بالبيت الارتيريال وول لانه سموث مش محسوس تحت ايديك. ولكن في بعض الاحيان لو حطيت ايدك على البلس ممكن تحسه في حالات مثل الاسروسكلوروزس، يو كان بالبيت الارتيريال وول، او حالات مثلا زي البولي ارثرايتس نيدوزا. آه، اخر حاجه في حته البلس برضو حته اضافيه كده، في حاجه اسمها ريديو فيمورال بالس ديلي. الطبيعي انك لما تحط ايدك على الريدال بالسيشن وتحط ايدك على الفيمورال بالسيشن انك هتحسهم في نفس اللحظه. في بعض المرضى بيبقى عندهم ديلي، وده بيحصل مع الكوركتيشن اوف اورتا. في الديسندنج اورتا يحصل فيه كوركتيشن، فهتلاقي ان الارتيريا الفيمورال بالسيشن في ديلي شويه عن الارتيريال بالسيشن. ده بالنسبه للبلس، ودي اول حاجه في الفيتال ساين. بعد كده في الفيتال ساين تاني حاجه نعلق عليها موضوع التمبريتشر. تمام. التمبريتشر مهمه جدا في عين الكارديولوجي، لان انت العام ممكن التمبريتشر تبقى هاي مع روماتيك فيفر، تقول لك معاه سبونتينوس بكتيريا اندوكاردايتس، في انفكشن موجود، في بريكاردايتس، في ام اي مع بايروجين ريليز بالمونري امبوليزم، الدي في تي، المايوكاردايتس، حاجات انفلاميشن اوف ذا هارت دي كلها تلاقي معاك هاي تمبريتشر. بعد كده في الفيتال ساين بلاد بريشر. تمام. البلاد بريشر نورمالي بيبقى 120 ل 80. المفروض ان انت في البلاد بريشر اول ما تقيسه في عين كارديولوجي ان انت تحسب حاجه اسمها البالس بريشر، وهو الفرق بين السيستوليك والدايستوليك بريشر. لو لقيته الفرق بينهم اكتر من 100 فانت كده معاك حاجه اسمها هاي بالس بريشر. تفكر دايما في حالات الاورتيك ريجاج والحاجات دي. لو لقيته اقل من 25 فانت معاك نارو بالس بريشر، غالبا ده بيحصل في عيان ايه الهايبوفوليميا. فانت عندك بيقول لك هنا ليفل اوف هايبر تنشن، يعني بتتكلم هنا على الدايستوليك لو من 80 ل 90 فانت هاي نورمال، مايلد من 90 ل 104، المودريت 105 ل 115، وسيفير هايبر تنشن اكتر الدايستوليك بلاد بريشر اكتر من 115. وعندنا بعض الاسباب اللي ممكن تعمل معانا هايبوتنشن في عيال كارديولوجي زي الليوكارديك بوت مع هارت فيلير، اكيوت ام اي، اورتيك ستينوزز. العيال معاه هايبوبوليميا زي ما احنا قلنا بسبب هيموريج او دهيدريشن او غيره. العيال مثلا دخل في انافلاكسس وحصل معاه فازو دايليتيشن، دي كلها حاجات ممكن تعمل معانا الهايبوتنشن. بعد كده برضو في الفيتال ساين في عيال كارديولوجي تعلق على الريسبيراتوري ريت. تبص لعندك ابنك ولا لا، ممكن يكون معاه بالمونري امبوليزم، ممكن معاه يكون ديزنيال اني كاردياك كوز موجود معاه، فتعلق تبص على الريسبيريشن وتعلق على الريسبيراتوري ريت بتاع العيان. ده بالنسبه كده خلصنا الفيتال ساين. دي اول حاجه جنرال اكزامينيشن في عين كارديولوجي الفيتال ساين. بعد كده نخش بقى نمسك سيستم نفحص نعمل اكزامينيشن الاذر سيستم، وبعدين نروح لاكزامينيشن كارديولوجي. اول حاجه مثلا نعمل جنرال لوك كده على العيان، نبص على العيان نظره عامه كده. ممكن تلاقي العيان معاه توكسيك لوك، وده بيظهر في عيان السب اكيوت بكتيريال اندوكاردايتس. تمام. تعلق على البادي بيلت بتاع العيان، ممكن تلاقي العيان بتاعك اندر بادي بيلت، وده بيحصل مع حالات السيانوتيك كونجنتال سيانوتيك هارت ديزيز. تمام. بعد كده تعلق على الديكيوبيتس بتاع العيان، وضع العيان قدامك قاعد عامل ازاي. زي مثلا عندك العيان بيبقى بتاع الكارديولوجي ممكن يبقى سيمي سيتنج في ليفت سايد هارت فيلير، ممكن يبقى سكويتنج يعني قاعد مقرفص كده وضع القرفصاء في حالات الفالت تترالوجي. ممكن العين بتاعك يبقى ليننج فورورد في حالات البريكاردايتس والافيوجن. تمام. فانت تعلق على الديكيوبيتس بتاع المريض بتاعك. بعد كده ناخد بقى اكزامينيشن، تبص على الفيس. ممكن تبص على الفيس بتاع العيان تلاقي العيان مثلا معاه مالر فلاش بيحصل مع الميترال ستينوزس. تمام. تبص على الماوس بتاع العيان. تمام. ممكن تلاقي فيه بالور. تمام. ممكن تلاقي تبص على التانج،
عشان تشوف سنترال سينوزس، تبص على التونسل عشان الروماتيك فيفر، تبص على التيس بتاع العيان لو العيان مثلا معاه باد اورال هايجين تشك في سب اكوت بكتيريال اندوكاردايتس. بعد كده نبص على الاي. تمام، بص ممكن يبقى معاك جوندس مع كونجستد ليفر، ممكن يبقى معاك سب كونجكتيفال هيموريج مع مثلا عيان بيتيكال هيموريج، او مع السب اكوت بكتيريا اندوكاردايتس. بص على البافنس مع الاديمه، بص على الاكزوثالموس كان معاه سايروتوكسيكوز وعمره هارت فيلير، بص على البالور، بص على الارجل روبرتسون بيبقى ساعات معاها اورتيك ريجيرج في عين السيفاليتك، بص على الفات في فات ديبوزيشن ولا لا، في زانس لازمه ولا لا. تمام. برضو بعد كده نبص على النك. لما نيجي نبص على النك نبص اول حاجه على الكاروتيد بالسيشن، ولما نيجي نعلق على الكاروتيد نفس البلس، شرح البلس اللي قلناه من شويه نفس الكاركتر وكل حاجه، هنعلق برضو على الكاروتيد بالسيشن. تعلق بعد كده على الجاجولار فينس بريشر بتاع العيان. تمام. يعني مثلا لو بصيت على الجاجولار فينس بريشر ممكن تلاقي فيها كونجستد بالسيتنج نيك فين، تلاقيه كونجستد وفي بالسيشن، وده بيحصل معاك مثلا في حالات الترايكاسبيد ستينوزس. تمام، لما يجي الرايت اترم يعمل كونتراكشن في ستينوزس قدامه، تمام، فتلاقي يحصل معاك بالسيشن في النيك فين، وده غالبا بيبقى بريسيستوليك. ممكن يبقى معاك مثلا ترايكاسبيد ريجيرج، يظهر معاك كونجستد بالسيتنج نيك فين لما يحصل الرايت فنتركل يحصل فيه كونتراكشن مع الريجيرج، يسمع في الرايت اتريم ثم الجابولار فينس بريشر، فتلاقيه بالسيتنج معاك. في حالات مثلا برضو الهايبر كاينيتيك سيركيوليشن. تمام. حالات الاسايتس السوب دي كلها حالات ممكن نشوف معاها كونجستد بالسيتنج نيك فين. ممكن تيجي تبص على النيك فين تلاقيها كونجستد ولكن نون بالسيتنج، وده بيحصل في اي حاجه عامله اوبستراكشن مثلا السوبيرو فينا كافا ثرومبس او غيره. ممكن يبقى مثلا معاك ميدياستاينال سندروم مع ماس او حاجه موجوده ساده معاك الدرينج. في حالات الكونستريكتيف بيريكاردايتس. تمام، دي كلها حاجات هتلاقي في معاك كونجستد نيك فين ولكنها نون بالسيتنج. احنا لو نيجي نبص مثلا على الويفز اللي شايفينها قدامنا كده في حالات النيك فين، لو بصيت كده معايا على الويف بتاعتها، الحته دي بتبقى رخمه شويه معانا عموما يعني. بتيجي مثلا تلاقي الويف اللي عندك حاجه اسمها الاي ويف. تمام، ودي بتحصل معاك في حالات اول ما يحصل الاتريال كونتراكشن بتبدا تظهر معاك الاي ويف. الاي ويف دي ساعات تيجي تلاقيها طول اي ويف، تلاقيها طويله جدا معاك، الرسمه بتاعتها ظاهره معاك طويله جامد، وده بتحصل في حالات التراكاسبيد ستينوزس او البلمونر ستينوز او البلمونر هايبرتنشن. ممكن تبقى جاينت اي ويف عملاقه، ودي بتحصل معاك في حالات الكومبليت هارت بلوك، الاتريال والفنتركل كل واحد بينقبض في اتجاه، لو جم الاثنين في نفس ذات اللحظه بتلاقي معاك جاينت اي ويف. ممكن تبقى ابسنت في حالات الاتريال فايبريليشن، قلنا مسؤول عنها الاتريال كونتراكشن، في الاتريال فايبريليشن مفيش اتريال كونتراكشن. عندك حاجه اسمها السي ويف، ودي بتبقى بسبب الترايكاسبيد بالج اثناء الكونتراكشن، بيحصل فنتريكولار كونتراكشن، بيحصل شويه ترايكاسبيد بالج فبيعمل معاك السي ويف اللي موجوده دي. عندك بعد كده الاكس ويف، الاكس ديسنت، ده بتحصل مع الاتريال ريلاكسيشن. معاك مثلا الفي ويف، ودي بتحصل مع الرايت اتريال فيلينج. وبعد كده اخر حاجه الواي ويف، ودي بتحصل مع ترايكاسبيد اوبننج. تمام. الفي ويف دي بيقول لك ممكن تبقى معاك لارج في ويف، ودي بتحصل في حالات الترايكاسبيد تريجرجيتيشن والرايت سايد هارت فيلير. تمام، دي كلها ازاي نعمل اكزامينيشن للنيك فين. قال لك النيك فين برضو حته هنا كده تركايه هنا، في حالات البريكاردال افيوجن بتلاقي معاك كونجستد نيك فين ويز سلو وايد سنت، عليه افيوجن من بره. تمام، فمش عارف يعمل ريلاكسيشن كويس. انما في حاله الكونستريكتيف بيريكاردايتس بيقول لك القلب بيتعصر جامد، تمام، مع الكونستريكشن اللي موجود، ولما بيجي يفتح بيفتح مره واحده، فبتلاقي معاه الوايد السنت بتبقى رابيد وايد السنت عكس البريكاردال افيوجن. تمام. بعد كده في النك برضو ممكن هنعمل اكزامينشن للثيرويد لو عين مثلا معاه ثيروتوكسكوز ولا حاجه. تمام، وطبعا بتعمل معانا هايبر دايناميك سيركيليشن وتعمل اترال فايبريليشن وحاجات كتير، فلازم تبص على الثيرويد في النك. برضو تبص على الليمف نود. تمام. وتبص برضو يعني لو في مثلا لو في اكس راي مثلا، لو في معاك انلارج ليف نود مثلا ولا حاجه مع تي بي او حاجه ممكن تعمل بلورال. بعد كده نبص على الهاند بتاع العيان، تبص على التمبريتشر بتاعتها لو في فيفر ولا حاجه مع العيان، مع روماتيك فيفر او بكتيريا الاندوكاردايتس. لو في كلابنج مع العيان سواء بلو كلابنج او
او بيل كلابنج مع سب اكوت بكتيريا اندوكاردايتس والسيانوتيك هارت ديزيز. تبص على النديول في حاله الروماتيك في اشوف نديول او جين ونديول. تمام. تبص على سبلينتر هيموريج موجود معاك في الاندوكاردايتس بكتيريا اندوكاردايتس. لو في تريمورز مع السايتوكسيكوزس، لو في سويتنج برضه مع السايتوكسيكوزس، او العين معاه سكيميك هارت ديزيز. تبص على اللونج فينجر او بيسموها سبايدر فينجر اللي بتظهر مع المارفان سندروم اللي غالبا بيبقى معاها اورتيك ريجاج وانيوريزم. تمام. بعد كده تبص على الجوينت بتاع العيان، ممكن العيان يبقى معاه ارثرايتس مع الروماتيك هارت ديزيز، او روماتويد ارثرايتس، او سيفاليتك. حتى سيفاليتك جوينت بتظهر بيبقى معاها اورتيك ريجاج، بيبقى معاها اسوشيتد سيمتومز في الهارت. تبص بعد كده على اللور ليمب بتاع العيان، ممكن تلاقي فيه ايديما، لور ليمب ايديما، ودي بتحصل طبعا مع سيستميك كونجنشن مع رايت سايد هارت فيلير. بتتميز تبقى عن جرافيشنال، بتبقى بالجرافيتي، بتبقى بيتنج زي ما قلنا من شويه، بتبقى سبسايد ان ذا مورنينج. العيان بيصحى الصبح يلاقي مفيش ايديما ولا حاجه، بتبقى قلت مع العيان. بعد كده برضو نبص على الشيست بتاع العيان، لو لقيت مثلا بيزل كريبيتيشن مع ليفت سايد هارت فيلير، ممكن تلاقي في بالمونري انفكشن بتحصل مع بالمونري كونجيشن او حاجه، او في بلورال افيوجن مع ليفت سايد هارت فيلير. تبص على الابدوم بتاع العيان، ممكن تلاقي فيه اللارج ديسبليت مع بكتيريا اندوكاردايتس، ممكن تلاقي فيه هيباتوميجالي مع رايت سايد هارت فيلير وكونجستد ليفر، ممكن تلاقي اسايتس مع العيان برضو مع سيستميك كونجيشن. تعمل برضو العين نورولوجيكال اكزامينيشن كده، ممكن تلاقي معاه كوريا مع روماتيك فيفر، تلاقي فيه باراليسيس معاه اف وعامله ستروك ولا حاجه امبلايزيشن. تمام. ممكن تلاقي فيه بريفرال نورايتس مثلا مع عين دايابيتيك ومعاه كاردوميوباثي، هيموكروماتوزيس برضو عامله كاردوميوباثي. احنا كده يعتبر خلصنا خلاص الجنرال اكزامينيشن. بعد كده هنخش على اللوكال اكزامينيشن. تمام. احنا اللوكال اكزامينيشن بتاع القلب بالنسبه لنا بيعتمد على حاجات اساسيه وعارفينها من زمان: انسبكشن، بالبيشن، بيركشن، اوسكالتيشن. ودايما لما نيجي نتكلم عن الانسبكشن دايما ترفق بيه على طول البالبيشن. الانسبكشن والبالبيشن دايما هما الاثنين جايين مع بعض، بيتعملوا مع بعض في نفس ذات الوقت. تمام. وطبعا بالنسبه للبركشن خلاص يعني الكلام عنه حاليا ان هو اوبسوليت خلاص، بالنسبه اتعوض خلاص بالاكس راي والراديولوجي، خلاص شال موضوع البركشن. واخر حاجه نتكلم فيها هتبقى الوسكالتيشن. نبدا اول حاجه بالانسبكشن. بالنسبه للعين كارديولوجي، لما تيجي تعمل انسبكشن في مناطق معينه لازم تبص عليها. انت طبعا هتبص على العين تنجنشنال كده، تبص على العيان نظره عامه كده على العيان. تبص كده لو في مثلا معاك بريكورديال بالج ولا حاجه، مع مثلا اكسكافيتم او كورنيتم، بيكتس اكسكافيتم او كورنيتم، ده يقول لك مثلا عن مثلا يكون معاه حاجه كونجنتال او حاجه. واهم حاجه تبص عليها لو انت شايف اي بالسيشن قدامك بالانسبكشن. ولما تيجي تبص بتبقى دماغك سيستمك شويه، يعني مثلا لازم تبص مثلا معاك على الاورتيك اريا، تمام، اللي هي موجوده في السكند انتركوستال سبيس على الليفت سايد، على الرايت سايد عفوا، الليفت سايد بالمونر اريا على الليفت سايد سكند انتركوستال سبيس على الرايت سايد. تبص على الايبكس فيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكر لاين. تبص على الابيجاستريك اريا. تمام. تبص على اللور باراستيرنال اريا. دي مناطق معينه كده زي ما ظاهر معانا في الشكل اللي قدامنا ده، بنبص فيها على العيان. وطبعا بعد كده اخر حاجه بنبص على الايبكس اريا. تمام. كل ده بالانسبكشن. طيب انا بالانسبكشن هشوف ايه؟ شفت بالسيشن. لو شفت بالسيشن معاك بالانسبكشن تحط ايدك وتعمل بالبيشن، وتبدا تحس البلسيشن اللي انت شايفه ده. تمام. يعني مثلا لو بصينا على الاورتيك اريا ولقينا فيها بالسيشن ظاهر معانا، تمام، قلنا الاورتيك اريا في السكند انتركوستال سبيس على الاسترنال بوردر على الرايت سايد. لو بصيت مثلا حسيت بالسيشن، ممكن عندي يبقى معاه اورتيك انوريزم، هي منطقه الاورطه. ممكن يبقى معاه ثريل، وقلنا الثريل هو عباره عن بالبيتد ميرمر، هو ميرمر بيحصل بسبب ديستربنس في البلاد فلو في الفالف. بتحس لما يبقى شديد قوي بيظهر معاك على العيان على هيئه ثريل، بتحسه على صدر العيان. ممكن تحس في المنطقه دي، طبعا دي منطقه الاورتيك فالف، ممكن تحس اورتيك ستينوزس. برضه الاورتيك فالف مع سكند هارت ساوند، ممكن الهارت ساوند لو شديد شويه مع بالمونر هايبرتنشن، مع سيستميك هايبرتنشن او بالمونر هايبرتنشن، ممكن تحس بالبابل اس 2 تحت ايديك. تمام. دي اول حاجه اللي هي الاورتيك اريا. برضه معاك البالمونري اريا، قلنا في سكند انتركوست سبيس على ستيرنال بوردر على الرايت سايد. الحته دي برضه ممكن تحس فيها بالسيشن، يكون مثلا بسبب بالمونري ارتري دايليتيشن مع بالمونر هايبرتنشن. تمام. حته البالمونر ده مكان البالمونر ارتري. ممكن تحس ستريل برضه بالبابل ميرمر بتاع البالمونر ستينوزس. ممكن تحس برضه بالبابل اس 2 في المنطقه دي. تمام. المنطقه الثالثه معانا اللي هي منطقه الابيجاستريك.
الابيجاستريك بالسيشن، ودي لها طريقه معينه كده. انت بتجيب ايدك تمام وتبدا تحطها كده في منطقه في الابيجاستريك اريا، بحيث لو حسيت بالسيشن جاي لك من فوق في التيب اوف ذا فينجر، تمام، ده غالبا جاي من الرايت سايد، رايت فنتريكولار هايبرتروفي. تمام، لو البلسيشن خبط في ايدك من فوق ده بيبقى معاه رايت فنتريكولار هايبرتروفي. طيب لو البلسيشن جه في البالم اوف ذا هاند تحت ايدك من تحت، ده غالبا جاي من اورتيك بالسيشن، اورتيك بالسيشن. طيب لو لقيت البلسيشن بيخبط ناحيه الرايت، ده غالبا جاي من حته هيباتيك بالسيشن. تمام، مع عيان مثلا معاه ترايكاسبيد ريجيرج، مع كل خبطه الفنتركل بيعملها بيبدا يسمع في الليفر، فتحس بالسيتنج ليفر. او مثلا لو في مثلا تيومر في الليفر، بالسيتنج تيومر في الليفر، ممكن تحسه برضه على الرايت بوردر بتاع الهاند. في حاجه كده اسمها بنكرياتيك سيست، ممكن تحس بنكرياتيك سيست تبقى موجوده على الاورطه، برضه هتحسها في البلم، ولكن هي يعني ممكن تميزها عن حته الاورتيك بالسيشن، ان الاورتيك بالسيشن بيبقى يعني اكسبانسايل، بيبقى جاي في اكتر من اتجاه، انما البنكرياتيك سيست هتخبط ايدك في اتجاه واحد فقط. تمام، دي بالنسبه لي الابيجاستريك بالسيشن. بعد كده عندنا الباراسترنال بالسيشن. تمام، زي ما موجود معانا كده في العلامه الحمراء اللي موجوده على الرسم، الباراسترنال بالسيشن. ده بيحصل مع الرايت فنتريكولار برضه هايبرتروفي، مع مثلا بالمونر ستينوزس، بالمونر هايبرتنشن، في تراكاز بتريجاج. تمام، عامل ميرمر او عامل اي حاجه هتحسها على المكان ده، يعني تسمع في مشاكل الرايت فنتريكولار هايبرتروفي. في المنطقه دي برضه ممكن تحس بالسيشن بتاع مايتر ريجاج. طب ايه اللي جاب المايتر ريجاج في الليفت اترام في المكان ده؟ طبعا الاناتومي بتاع الهارت احنا عارفين ان احنا عندنا هنا الرايت فنتركل في المنطقه ديت، وراه على طول بالاناتومي بتاع الهارت هتلاقي موجود معاك الليفت اتريوم. فالمايتر ريجاج لو عنيف، لو شديد، تمام، هيبدا يزق الرايت فنتركل اللي قدام، وحضرتك هتحس البلسيشن بتاع المايتر الرجاج في الباراسترنال اريا. تمام، اللي هو الباراسترنال اريا. بعد كده في البلبيشن، الحته اللي بعد كده اللي بنحسها في البلبيشن السوبراسترنال نوتش. تمام، ممكن تحس فيها بلسيشن في عيان معاه هايبر كاينيتيك سيركوليشن، عيان مثلا معاه اورتيك انوريزم، عيان معاه اورتيك ريجاج، هتبدا تحسها في السوبراسترنال نوتش زي ما ظهر عندنا في العلامه الحمراء اللي في الرسم. بعد كده الحته اللي ممكن بقى نعمل لها بلبيشن هو الكاردياك ايبكس. طبعا ضمن الحاجات المهمه جدا البلبيشن الكاردياك ايبكس، ولازم نعلق على بعض الحاجات على الكاردياك ايبكس. اول حاجه نعلق عليها السايد بتاعها، احنا قلنا السايد بتاعها بتبقى موجوده في الفيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين. تمام، فانا لو لقيتها في مكان تاني ديسبليزد اوت، يعني طالعه لبره شويه عن الميد كلافيكولار لاين، ده بيحصل غالبا مع حالات الرايت فنتريكولار هايبرتروفي، في هايبرتروفي في الرايت فنتريكل زي الايبكس ناحيه بره. برضه ممكن يحصل لها ديسبليزد اوت وداون لتحت، وده بيحصل مع الليفت فنتريكولار هايبرتروفي. يبقى لو لقيتها ديسبليزد اوت رايت فنتريكولار هايبرتروفي، لو لقيتها ديسبليزد داون اند اوت اند داون، يبقى مع الليفت فنتريكولار هايبرتروفي. تعلق على الدايمتر بتاعها، غالبا الدايمتر بتاعها بيبقى حوالي يعني 3 سم. تمام، ساعات ممكن تلاقيها ديفيوز او واخده مساحه اكبر، وده بيحصل مع حالات الرايت فنتريكولار هايبرتروفي او ليفت فنتريكولار دايليتيشن. تعلق برضو فيها على الامبليتيود، القوه بتاعتها، بتلاقيها انكريز في حالات الهايبر كاينيتيك سيركيوليشن، مع توكسيكوز او حاجه، او او هايبوكسا في هايبر كاينيتيك سيركيوليشن، الفنتركل مش ايديك. تمام، وبتبقى ضعيفه جدا في عيان مثلا معاه ام اي وعامل ماسل ويكنس. تمام، بتلاقيها ديفيوز، يعني واخده مكان واسع، خلاص حصل ويكنس في الوول بتاع الفنتركل، فتلاقيها واخده اكبر من مساحتها، وبتلاقيها ديسكاينيتيك او ويك. تمام، ويك امبليتيود. برضو نعلق على الديوريشن بتاعها. تمام، ساعات بتلاقيها هيفنج او سستين، تلاقيها تقيله كده، تلاقيها معاك تقيله او بتاخد وقت كتير جدا على ما تعمل كونتراكشن. تمام، وده بيحصل مع بريشر اوفرلود، في بريشر اوفرلود قدامها، احنا في اخر نص الايبكس دقيقة. بتنقبض بصعوبه وتاخد فتره. علي، احنا في اخر تمام يا دكتور نص محمد. دقيقة، وبعدين تمام مع حضرتك. هنبدأ هعمل شير لينك تمام. التاني، يعني بعد ما تخلص السلايد ديت ممكن نقف ونبدأ بقى السلايد اللي بعدها مع تمام. اللينك الجديد. تمام يا دكتور محمد. تمام. اللي بتلاقيها هيفنج او سستيند ايبكس، وده بيحصل مع البريشر اوفرلود. وممكن تلاقيها هايبر دايناميك ايبكس، يعني بتنقبض بسرعه جدا، ما تلحقش تحسها من سرعتها، وده بيحصل مع الاورتيك ريجاج، او بيحصل
الميتر ريجيشن مع الفوليوم اوفرلود. تمام كده. آه، اكمل يا دكتور محمد. لا، هو احنا كده كده الكاردك هيخلص، بالبيشن مش حاجة. للكاردك. نقف هنا تمام. وبعدين نكمل تمام بقى في خلاص. اللينك الجديد ان شاء الله. انا هبعت